خد يا تعالى عشان في كوارث هقولها لك النهارده، ركز معاك واسمعني. اول حاجه هي مش كارثه، هي حاجه حلوه. جو الدعك شغال لليوم ال 15 او ال 16 على اللي ما يتسموا، وكل يوم ما يعدي على اولاد نتنياهو اما يثبت ان اسطوره الكيان الذي لا يقهر دي عامله زي كيه احنا اكبر قلعه رياضيه في مصر. طبعا كلنا اتفرجنا على الفيديو بتاعه وهو عمال يعمل لك كيه ويقول لك انا زي الفل وانا مت، بس مت في حب القهوه وعامل لي فيها اسر ياسين. قالوا ما يعمل لي كيه ويقول لك 5 من الصباع السادس اقول لك فين ولا اتحاشر. الجماعة بقى على السوشيال ميديا راح عاملين فيديو لابن خمين المرشد الجديد وهم يقول لك 5 برضه وما يشرب قهوة ويتدلع. يعني برضه يا جماعة عايزين يقولوا يعني ان الشغل ده كله اي، لكن ما حد يعني ما اي. على العموم اللي انا متأكد منه ان هو لو مش ميت دلوقتي اكيد بيغني انا عايش ومش عايش، يعني برضه مش عايش. في حاجة بقى غريبة جدا حصلت النهاردة يا جماعة في طهران، رفعوا الحد الادنى للاجور ل 60%. يعني هم في حرب وفي ايام سودة وما يرفعوا الحد الادنى للاجور واحنا هنا يعني نحارب. طيب انا عايزكم تقولوا لي رايكم يا جماعه، هم ازاي رفعوه والعالم كله ما يترفع؟ ومش بس كده يا جماعه، السوشيال ميديا جايده نار بين المصريين والخلايج. يا جماعه احنا اخوات. التغريدات كلها ماليه تويتر والتعليقات ماليه الفيسبوك، كما يقول لك انتوا شمتانين يا مصريين فينا من لما يحصل. ايوه يا ابني احنا هنشمت ليه فيكوا؟ ده احنا اخوات. قال لك لا يا بيه اصل دي خلافات قديمه. انا مش عارف ايه الخلافات القديمه يعني. يا جماعه ربنا معاكم والله. والموضوع كبر يا جماعه، ده في ناس طالعه اما تطالب بطرد الاعلاميين المصريين من الخليج. والسفير بقى بتاع طهران طالع اما يزيد الطينه بله، اما يشكر المصريين على دعمهم لطهران ضد اللي ما يتسموا. طب احنا هنعمل ايه يا جماعه؟ ما هو الموضوع محير جوي. انتوا بتتضربوا واحنا مش عايزينكم تتضربوا، بس عايزين الكيان اللي ما يتسمى يتضرب. طب الموضوع يا جماعه تحس انه في توهك، يعني المشاعر مش عارفه تروح فين وتيجي منين. يا جماعه خليجيين ويا مصريين ويا بحرانيين ويا سعوديين وكويتيين وكل الامه العربيه، الخناقه اللي جايده على السوشيال ميديا دي مش هتوصلنا لحاجه. احنا كلنا يا جماعه لازم نقف مع بعض. وطلعنا بقى الناقد راجح الشهيري قال لك وزير الخارجيه المصري ما تذكرش دول الخليج غير بعد ما الكيان وقفوا معاهم صفقه الغاز ومش عارف ايه. يا عم يا جماعه المفروض احنا كبار وما نحب بعض، عيب كيه؟ وبعد كده بقى دخل في الكلام اللي يزعل جوي وقال لك مصر اما تقول انها عايزه تعمل قوه عربيه بس بعد ما الحرب تخلص ويكون مكانها ومقرها مصر وتكون القياده مصريه ولما يدفعوا الخلايجه. لا مؤاخذه يا استاذ راجح، احنا قلنا لكم عايزين نعمل قوه عربيه مشتركه وجيش موحد من 2015 يا بيه، يعني كان زماننا دلوقتي واقفين على الارض واحنا لما نصد معاكم. وراح الواد اللي اسمه راجح بقى خاتم بكلمتين زي السم. قال لك ايه بقى؟ المصري يبغى دول الخليج واهلها يدفعون له ويدافعون عنه. بص هو يدفعون له دي ممكن نتكلم فيها ونرد عليك ونقول لك انتوا مش اما تدفعوا حاجه غير لما تاخدوا المقابل مننا اضعاف، لكن يدافعون عنه دي ملهاش اي محل خالص من الاعراب. يعني انتوا هتدافعوا عنه يعني انا مش عايز اتكلم، انتوا اخواتنا فما تضحكونيش. تعالوا بقى نسيبنا من العته بتاعنا ده ونروح لابو حنان اللي بقى شحات دولي وما يعلن يا جماعه النهارده عن تحالف هرمز. مضيق هرمز عمل له هسهس في دماغه، قال لك يا باشا عايز احمي سفن العالم وعايز 30 دوله من ضمنهم الصين ييجوا يشاركوا معانا يا جماعه في فتح المضيق. هو للدرجه دي انت حاسس بضيق؟ وطبعا الحجه بتاعته قال لهم يا جماعه انتوا النفط بتاعكم اما يعدي من هناك، ما انا مش معقول اخش لوحدي واتبهدل لوحدي. انا كل لما يعدي لي من المضيق هو يا دوبك 1% من النفط اللي بلدي اما تعتمد عليه، لكن في دول تانية يا بيه المفروض توقف يا بيه معايا في الازمه دي، لان اغلب بترولها لما يعدي من هناك زي اليابان والصين 90% من بترولهم. وبعدها راح نادي على كوريا الجنوبيه قال لهم انتوا فين يا بيه؟ 35% من بترولكم ما يعدوا من ايه الارقام ده؟ انت مذاكر جو يا عم ترامب. وفضل بقى يزعق ويهاتب علو صوته كلكم يا بيه لازم تيجوا تساعدوني. تخيل يا مؤمن الموضوع وصل بيه لفين؟ ده حتى دول الناتو اللي كان قاعد اما يتريق عليها من شهرين قاعد ينده عليهم الحقوني غطوني انقذوني. بس الردود بقى نزلت اجلام على وشه. استراليا قالت تفكك مني، اليابان بقى قالت لك احنا مش هنبعت يعني لمجرد ان ترامب طلب مننا، هو مين ده؟ المانيا بقى قصفت جبهته خالص وقالت لك حلف الناتو مالوش دعوه بالموضوع ده وليست حربنا. وراح جاي له بقى حاجه تكسف جو، قال له مش معقول احنا هنعرف نعمل اللي البحريه الامريكيه بعظمتها
ما قدرتش تعمله. يعني من الاخر كده قالوا له مع نفسك يا ابو حنان. ابو حنان بقى اتجنن وهدد الناتو بمستقبل اسود. يا عم هو في اسود من الايام اللي انت ما تشوفها؟ وراح ابو حنان بقى بدا في شغل المعايره وشغل العيال. قال لهم احنا ما نحميكم بقى لنا 40 سنه وبعتين لكم 45,000 جندي من اجود جنودنا. الاوفر ده يا عم، هو انت جنودك مصريين؟ وراح اتهبى منه خالص بقى ووصل ان هو هدد الصين وقال لهم زياره الشهر الجاي هلغيها لو ما وقفتوش معاه في موضوع المضيق. الصين بقى معلم كبير، لا بتصد ولا بترد، قاعده ساكته وما تقول له شرب لوحدك. لا ده مش بس كده، دول استغلوا ان ابو حنان بمنتهى الغباوه سحب سفنه من شرق اسيا عشان موضوع المضيق، وراحوا بقى محاصرين تايوان ب 26 طياره و7 سفن. يعني من الاخر كده الصين لبست ابو حنان المغر المتين. والجماعه بقى في طهران زادوا الطينه بله واكدوا ان هم ممكن يعدوا السفن بس بشرط واحد، يدفعوا بالاوان مش بالدولار. فمن الاخر كده يا جماعه الصين الموضوع ده جاي على مزاجها، فتدخل ليه وتنقذ ترامب من ورطه هو اللي حط نفسه فيها وفادهم. وفي وسط المعمعه دي كلها بقى الجماعه في اسراء استدعوا 450 الف جند احتياطي. يا اخويا جبتوهم منين دول كلهم؟ لحقتوا تتكاثروا في الملاجئ؟ ده بقى في نفس اللحظه اللي وفود استخباراتيه مصريه وصلت النهارده لبنان عشان تلحقهم من المصيبه اللي داخله عليهم. يا عمده هو ايه اللي هيجرى؟ اقول لك يا جماعه للاسف البيئه اما يجهز لاقوى هجوم على لبنان من 20 سنه، وللاسف ناوي يضم الاراضي من الحدود لحد العاصمه بيروت. طبعا هو ما يعمل دلوقتي كده عشان عايز يداري كسفته من لما يحصل معاه في ايران، والجماعه بتوع الحزبيه ادوا له الحجه. الحرس الثوري بقى يا جماعه مش اما يفوت دقيقه غير وهو شغال طحن دعك، طلع قال لك ايه بقى النهارده احنا هنستهدف كل الصناعات الامريكيه اللي في المنطقه، فيلا يا جماعه كي يلا من هنا كل العمال والمهندسين يتكلوا على الله عشان ما حدش يتضايق. وراحوا هوبا منفذين وضربوا الموجه 56 من الباليستيك. خرمشهار بقى وعماد وبدر وفتاح ومدحت ومحسن ومينا، وراحوا منشانين بقى على حاجات مهمه جوه عند اللي ما يتسموا، اهمها مستودع اسمه رفائيل خدتك عند البرميل. فدلوقتي يا جماعه الوفود المصريه في لبنان بتحاول تنقذ الموقف، وراح عباس عراقجي يا جماعه خاتمها وردد على ابو حنان وقال لك المضيق يا بيه مفتوح لكل الدول ما عدا الاعداء، مقفول في وشهم. وراح لعب بقى على الوتر الديني وطالع برساله للدول الاسلاميه وقال لهم احنا ما نحارب لوحدنا، اين انتم من الاسلام؟ فمن الاخر كده يا اخوات العمده الشرق الاوسط اللي كنا نعرفه قبل الحرب انتهى، اللي جاي دلوقتي ملوش كبير. ودي بقى فرصه كبيره للدول العربيه انهم يعجلوا ويسمعوا كلام الرئيس السيسي ويبقوا هم الكبار. تفتكروا بقى يا اخوات العمده ابو حنان هيعرف يلم الليله اللي فرطت دي منه ولا هيفضل يدعي كمان وكمان؟ طب يعني ياض منك ليه عشان يوصلك كل جديد وشيروا لهم وابعتوا لهم.